Hi guys، اليوم غادي نديرو كسكسو مغربي، so let's go. بالنسبة للطريقة الاولى ديال تحضير الكسكسو، كنرشوه مزيان بالماء حتى كيفزق. وبالنسبة للمقادير ديال المرق، كنضيفوا اللحم والبصله والقزبر ومعدنوس والحمص والبصله. وبالنسبة للتوابل، كنديروا معلقه كبيرة ديال السكينجبير ومعلقة كبيرة ديال الخرقوم ومعلقة كبيرة ديال البزار، وكنضيفوا الملحة وكنضيفوا كاس ديال الزيت. وبالنسبة للكسكسو، كنديروه في الكسكاس وكنديروه فوق البوطه لمدة 25 دقيقة. من بعد ما كيطيب 25 دقيقة، كنعاودو نرشوه بالماء وكنضيفوا ليه شوية ديال الملحة. من بعد ما كطيب لينا المرقه، كنضيفوا لها الفول والخضر، وكنضيفوا كذلك حتى السمن، وكنعاودو نردوها طيب. من بعد كنعاودو نديرو كسكسو في الكسكاس وكنردوه يتفور. من بعد ما كيتفور لينا كسكسو، كنضيفوا ليه زيت الزيتون وشوية ديال السمن. صافي، كنخليو المرقه والخضر حتى كيطيبوا مزيان، عاد كنطفيو عليهم. وهكذا غادي يكون الكسكسو ديالنا وجد بالصحة والراحة. ما تنساوش ديروا subscribe للقناة و like الفيديو. See you next video.